الصبر والجهد ودارة الأيام وقد ذكرت وجهت وعودت عودت. أواه من نفس لظى الوجد صابها، أواه من نفس لظى الوجد صابها، والدمع كنه على كفوف خضاب أثر في دموعه هم بصدر يوم نجم الغاب الشيخ. خطفها يا عمي، خطفها. علامك يا ولد، وش اللي تقوله؟ خطفها عمتي رحمة يا عمي. منو اللي خطفها؟ حمود يا عمي، غليص. وش اللي تقوله يا ولد؟ من اللي خطفها؟ حمود يا عم الشيخ، مير انه ما هو حمود. جنيت يا ولد؟ حمود اللي خطفه يا عمي، مير انه ما هو حمود. انا سمعت يقول انا غليص ولد رماح. غليص ولد رماح؟ القهوجي غليص؟ حمود؟ ما هو حمود؟ الخوف سيطر من تعمم بها غليس، والذل عم وساير الحالي بن قياس، والعز ولو لو تبع الثرى قصيس، يا كم عزيز في الوحل بالقدم غياس. حمود، حمود صباب القهوة، يخطب بنتي يا خسارة. أدوره بالبلاد كلها واذبحوا للخسيس. لا تخبطوا خاطركم، وحنا رجالك يا شيخ، لا نلحق ونجيبه قدام رجليك هان ونقطع شقه.
ايه يا عمي انقطع شقف. حمود حمود صباب القهوة يخطب بنتي يخطب رحمة. يا سواد وجوهنا بالعرب يا سواد وجهك تعيش يا تعيش يا سواد وجهك بين العرب يا ويلي. يوبا يوبا هدوروا بالبلاد كلها واذبحوا اذبحوا للخاسي، لكن لا تكدر خاطرك لا تكدر خاطرك يوبا. اخ يا ولدي يا اخ وتظل رحمه معه وانتو تدوروا عليه لما تلقوه. والله غير يطق من القهر والله غير يطق من القهر والله غير يطق من قهري. يشهد الله هنا كانت تقول لي هذا اللي اسمه حمود لا هو قهوجي ولا هو فداوي، وكانت تخاف منه وتقول عيونه مثل عيون الضبع يا يوبا لا تأمنه، لكن ما رديت عليها ما رديت عليها. يا الحبيبة يا رحمة الحنونة يا رحمة. ضيوف يا عمي بشلاش لفعنا ضيوف. ضيوف يا هلا يا هلا بالضيوف يا مرحب يا مرحب. هقلت انه الشيخ زواد وجماعته يا شيخ. اويلها الشيخ زواد يا خساره يا ويلك يا ويلك يا دعيش سودت وجهنا يا زواد وجهنا يا زواد وجهك يا دعيش قدام الشيخ زواد وشوخ العرب. اخسي يا غليس اخسي يا البايك اخسي يا الخاين. يا ليتك ذبحت الولد يا ليتك ذبحتني انا يا ليتك نهبت المال والحلال ولو سويت فينا هسواها الشينة. ولد الراعي بده يكدت جاهها يا جدة أرجعتش يا جدة والله حاسة روحي بدها تطلع. قليتها تطلع قبل ما تتجوزين قلي للأصل. شيخ أدعيج وش السالفة؟ شيخ أدعيج علمني وش السالفة وأنا أخوك عسى ما شر. الشر موجود يا أبو مشعل والهم كبير. كل عقدة وإلى حل يا شيخ أدعيج.
عباس خدعنا وانطلت علينا حيلته. لا يهمك يابا، لا يهمك، هدوره بالبلاد كلها. النوبة هذه ما يسلم. أذبحك يا غليص، أذبحك يا الخسيس. النار مشعلها بصدري وما يطفي لهيبها إلا فنجان راس غليص ولا اللي أشربه. يلا يا عم بالله. يا شاربين الدم لو تشربون من دوني راس غليص زي حالة مهلي، رجلا ما يحنك يكسف السيف يدور، وانتم على مسرى خاطر المسالك تبغون دم وعربه يين الصيبون، شيخ على قومه يحل الشراب، صعب ما ناله لو بغوا يصالون، ولو يقزونه بالليالي المحالي. وصلنا قبل الأمل. فكني أنا فكتش. ظلتش مربوطة. ليه؟ خايف على روحك مني؟ مش قلتي؟ خايف على روحك من حرمة رابطها؟ أنا ما خاف إلا من ربي اللي خلقني. عربان تجيشت ضدي وما قدرت عليك. كأنك ما تخايف. فكني يا حمود. لدي جاي من الحين وطالع. انسي حمود، أنا الشيخ غليص ولد رماح ولا طخش. سك الظما، حياة دموع عين ودمه ما خليك، وأنا زيت والد رده. لا يذيب موثارك، أنا أخوك. أخوي مير موثارك. ثاري يا فلاح، وين الربع؟ طال عمرك كل اثنين منا راح بصوب. هلا برميح، هلا بولدي بالمهلي. يبا فلاح، من هذا؟ طال عمرك هذا صايل، صايل ولد عمك. صايل ولد عمي؟ زمان يا صايل. تعال جاي، تعال جاي. صايل صايل، أنا الشيخ صايل. قولوا فعل. طال عمرك والنعم. إيه والله والنعم. وش سلفتك؟ وش جابك مع الناس؟ سلفة طويلة طال عمرك، طويلة. تعال تعال. لا بالله يا بشلاش، ما انكس للديرة غير لما أخذ ثاري. المهم
انكم تمشوا مع بعضكم ولا تفرقوا. كل واحد منا يمشي بطريق. ليه ما تمشوا سوا؟ لانه ثاري. كنت اغفر لحالي لو اني متت قبل لا اعرف انه غليص حي. حي ويخطف عروستي لاجل يذكرني بثاري. ثار ابوي قبل الرحمه يا عمي. باذن الله اصلوا بالاول واكون ذبحه. ونطلب من رب العالمين القاه بالاول وتكون منيته على يدي. يا النشامه، كل واحد منكم وده يصله بالاول، شلون انكم تصلوه وانتم ما تدرون بيرض هو؟ انت قلتها يا عم عويد، بيت ارض هو وندي روح اكثر من الارض، انفل البلاد كلها والقاه. عم ابو مشعل علامك. يا عمي انا ما ودي شيء غير تديروا بالكم على روحكم، مطلوب من الله الا انه يكون معكم ويحميكم. معقول يا صايل ابو جويبر يصير الشيخ وانت موجود؟ ما يدري انك ولد عمي؟ وش اسوي طال عمرك؟ ارجال كلهم وقفوا معه. اي الله عاد، ما بيها رجال، انت الهامل. ونوفه بعد. نوفه؟ لا تقول لي بعدها عايش. لا بعدها عايش. نوفه؟ ايه، وجوز ابو جويبر تجوزها بعد. اها، على حساب انت شيخ صايل قول وفعل. والنعم طال عمرك. لا ما حد بيها والنعم، تعال الجاي. عم ابو مشعل. اياك مروة. بدي اطلب منك طلب وارجاك ما تفشل لي. وش في يا زيد؟ بدي اتجوز ذيب المشاعل، ترجاك يا عمي. زيد انتوا رايحين وما ندري. المكتوب ما منه هروب، احنا رايحين وما ندري وش يصير. بدكم ايانا نفرح وانتوا غايبين عن عيوننا؟ بدكم ايانا نفرح والغصة بحلوقنا؟ ما هي غصة يا ابو مشعل، احنا نروح ادور طلافتي. ما هي غصة، بعدين فرحتنا تصير فرحتين يوم انا عاود وعروستي معي. رجاك يا عمي. تطلب منك طلب. تدير بالك على روحك يا عمي. يا وليدي يا مشعل، ودي رافقك. لا يا عمي ابد. يا وليدي الزوم رافقك. ليه يا عمي ودك تحميني؟ خلك هان مع ابوي ترعاه. ايش في يا مشعل؟ يا شيخ ودي اياك ترخص لي، ودي رافق مشعل. يبا يا مشعل عندك يبا. يا ويد باخل البلاد كلها، رفيق درب زين، خلوه يروح معك. زين يبا زين. عمي يا زيد يعونك يا عم. ودي اياك. همل ما تسوون العجة ميح غليون. فلاح ودي اروح اشوف ابوك. جاي علامك. ما احب اشوف ابوي زعلان. ها
انقلع. الهرش له فلاح. حاضر حاضر طلع حاضر. فلاح علامه علامه. اسكت اسكت شيخ صايل. ايه الشيخ غليس ما تدري وش اللي براسه. وش اللي براسه؟ تراه يشوينا على النار. وانا وعاد فلاح بالحال طال عمرك. خذ يا رميح جيب سلاح وقهوة وطعام وخيل وكل ما يلزم وانا اعلمك من وين. فلاح ود ريح شوي ما نمت. خلي عيونكم مفنجرة مفتحة على قول وفعل. لا يبا ماني مملو اخاف ورا طلابه. شلون اجى العين يا المسيونه؟ خير منك. لا الحين وصيتهم يجيبوا لك الزاد. ما ودي زادك. لا يا رحمه لزوم انش تاكلين. ما اكل زادك. انا ما اريد يقولون غليس ظلمها ومطعمها. الحره ما تنظام يا صباب لك هوا. رحمة والله والله بعاري سماه انت عديها مرة ثانية غير قط لسانك وحطه على المحماسة وهلوس بيه ولا الطب. انا غليس انا الشيخ غليس دواسة ظلمة. ما انت شيخ ولا تصير. لو كنت شيخ ما تخطف الحريم. زين يا رحمة. زهلون شواطر اطعموها غصب عن خشومة وقهوها بعد. بنت الشيخ تقهوى. ما أكل زادك ولا أشرب قهوتك. باكر يجيك أبوي ورجال يجيك زيد. لا أبوك دعيج وزيد يجوني ويذبحوني. أنا أرجف أرجف. هلا بيهم وسيف يشناهم. سود الله وجهك يا غليس الوليشة. عين خير يا طويل العمر عين خير. ومنين وده يجي الخير؟ بعون الله لا تجيك العلومة الزينة. الدنيا ما ظل بيها خير. الخير موجود طال عمرك الخير موجود. يا طويل العمر الشر موجود والخير موجود لكن الخير ينتصر بعون الله.
طال عمرك البنت ما تاكل من الزاد، واخاف عليها تموت. طعموها غصب عنها، مريدة تموت بين ايدينا. يا طويل العمر وش ودك فيها؟ ليه خطفتها؟ انا عارفك مريد تتجوز. الله يا فلاح، انا مريدها حليلة لي. ما بيوم فكرت بالحريم غير بوحده بس. من يطال عمرك؟ حمدة. حمدة؟ ما نسيتها؟ لله يا فلاح. زين، إن ما نسيت حمدة، هذه البنت وش ودنا فيها؟ ردها لأهلها. يا المهبول، هذه البنت تسوى ثقلها ذهب. نرجعها لأبوها وناخذ فدوة، وبالمال نجيب رجال ونشري السلاح، وصيدنا يصل العربان كلها. طال عمرك عددنا قليل، وشلون ودنا نسود الصحراء؟ يا فلاح، ما هي بالكثرة. أريدك أجيب رجال كل واحد يسوي 100. لد علي، أنا غليس، وتذكر زمان وش سويت وحدك. أي طال عمرك، سويت وسويت بعد. العقل والقوة يا فلاح، المال والعقل يسوي القوة، تفهم؟ مو تفهم. خلك مثل ما أنت، لا تفهم ولا تفكر، خلك دميغ. طال عمرك دميغ ما فهم، أخير ما يطير راسك. وش بدك تساوي الحين؟ كانت مشاعل مواقفة. خير أبو بروك. والبنت موافقة؟ البنت بتفهم صالحها. أنا وعد زيد والسالفة منتهية. أرجاك يوم ما تزعلي من مشاعل. مشاعل جاهلة وما تفهم مصلحتها، مريني زعلانة منك. انت ما تنسي يا ولدي، بيتك بيت الشيوخ، خوالك وابوك كلنا ما خليق الله يا عمة، والبنت موافقة. اسمع يا وليدي، عيالنا برات الديرة، ما ندري عن علومهم وما ندري وش يصير فيهم. يا شيخ زوات،
بعون الله غير يرجعوا سالمين. العرس يصير لكن بلاي صوت. ودك تساول اللي براسك يا بنت الرعيان؟ ولدك وده يحط راسه براس الشيوخ؟ انا قلت لك تاخذين ولدك والبنت وترحلين برا العرب، اود اشوف وجوهكم. ولا والله ما يصير خير ولا تشوفونه، وانت تدري الهنوف وش تساوي. وش بدها تساوي الهنوف يعني؟ زادك يا بنت. خذ الزاد، ما ودي اكل. ابوي يقول لزوم تاكلين. ابوك؟ وانت هافي مثل ابوك؟ ماني بهافي، ابوي الشيخ غليس ما هو بهافي، تفهمي؟ الهافي ما يخلف غير هافي مثله. خذ الزاد وامشي من وجهي. مثل ما ودك. يبا بودها تاكل. هذا ابن غليس ولا غليس ابوه؟ ايه هو غليس تجوز. عمرها ما تاكل. عرفج تعال جاي. نرحل عن الديرة. موت يا ولادي. نرحل واخويا الغايب. وش بدك تسوي لو انت قاعد هان؟ وين نروح يمه؟ وين؟ يا رحمت. نرجع لديرتنا. لله مرجع لديش الديرة. الله يهداك يا ولدي، لا تخلي قلبي دوم مشغول عليك. بلاه سم طال عمرك. لا تخلي أحد يقرب لها. زين زين، لكن المتى وتظل معنا؟ أفكر يا فلاح، لكن لزوم اني ادز مرسال لابوها. مرسال لابوها؟ نسيت يا فلاح، اطلب الفدوى. ورفض. ما يرفض. العرب تفدي رجاله، شلون ان كانت حريم. طال عمرك وش بدنا نطلب؟ وكاد اني نغتنيك. اخ يا فلاح، هذه بنت شيخ؟ ما هي بنت فلاح ولا بنت عويذر ولا بنت عواد. بنت من لا عطل عمرك. انت تظلك دميغ؟ تظلك دميغ؟ يا عم زوات، ودي اياك ترخص لي، ودي ارحل. وليه يا ذيب؟
أبي شيء طال عمرك أرجعك. ما منعك يا ذيب؟ غير بدي أعرف السبب. حزعلك بشيء؟ سمعت شيء كدر خاطرك؟ لله يا عمي، بلعون إنك شيخ على أساس كريم وكلك شهامة، واللي جاورك ما ينظام أبد. والويه بدك ترحل؟ الديرة طلبت أهلها. لا يا عمي، البلاد ما طلبت أهلها، وكاد إنه في سبب. ما ودك تعلمني بالصحيح؟ شلونك يا رمية؟ وش علومك؟ عساك زين؟ يا هلا أخوي رمية، ودي أسألك سؤال ولا أسألك عن ذنوبك. تفضل يا شيخ صايل. عشت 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 يا أخوي رمية. ودي أسألك، أغليس رمية أغليس أبوك؟ إيه أبوي. لكن متى تتجوز؟ الشيخ أغليس ما تتجوز يا صايل. إيه ما تتجوز، لا لكن يا أخوي رميح، مدام ما تتجوز فهمني شلون انت ولده وشلون هو ابوك؟ ها فهمني يا أهل. الشيخ أغليس يا صايل يحن علي ايه، وياخذ حقي من اللي ظلموني. الشيخ أغليس ابوي وانا ولده. الشيخ ابوك وانت ولده؟ ايه ايه، والنعم والنعم والله. يا زينها علامك يا سحلول. يا زينها. ايه حبيت لبنية، قو خذها هيها قدامك. سحلول هذه البنت بالذات دونها الموت. اغليص قط راسها قط. انتي مثل امك بليا بخت، زواج بليا فرح، زواج ورحيل عن الديره. انا راضيه يما، راضيه. الهنوف بزمانها ظلمتني والحين تظلمت، وابوك ما يقدر يزعلها. ودعتك الغالي يا ذيب، ترى طلعت من ذمتي، ذمتك. أرجاك يا وليدي ما تكسر بخاطرها، تراها مانا أسألك عنها يوم الموقف العظيم. مشاعل أمانة برقبتي، ما تخاف عليها يا عمي. والحين ارخص لي. رحمك يا خالي. طال عمرك ما ودك ترجع للديرة؟ لزوم اني ارجع يا فلاح. ما خلي ابو جويبر يشيخ علينا ولا خليه يتهنى بيها. وترد الشيخ الصايد؟ المن؟ صايد هذا الخاسي؟ اي انا ارد شيختي للخاسي؟ انا ارجع ديرتي وشيخ على ربعك. لكن قبل ما اعاود تزوم اني ادس مرسالة عيج.
سحلول المرسال طال عمرك. انت المرسال يا فلاح. انا طال عمرك. اسكت. وش كنت تهرج على سحلول غاد؟ علمني. اي طال عمرك. انا كنت اقول انه سحلول المرسال. اسكت. انت مرسال. ايش شويطر شويطر طال عمرك. قهويني. سحلول سحلول. قهويني. طيح. والله كان نفسي استنى زيد واودعه، لكن مو بخاطري يما مو بخاطري، لازم اروح. ما شفتي الهنوف طردتنا يوم بارضي علي يما رجعت. ارضي علي يما رجعت يما اريد اروح. زين انا رايح. مريض مريض مرقيني مريض مريض. وانا مريض بعد يوم زومي مروح. بيزوم ارتاحي يوم انا ارجع. وي اريد انام اريد انام. زين ما وي مريض مريض. ايه ايه فارقيني فارقيني. خلنا سابج خلنا سابج. يلا يلا Mm-hmm.